عبد الصمد الزلزولي كيعيش افضل مواسمه في اسبانيا. الدولي المغربي رجع خطف الانظار من جديد بعد ما سجل هدف رائع ضد ريال سوسيداد وقاد ريال بيتيس لتعادل مثير ب2-2 في الجولة 35 من الليغا. الزلزولي سجل الهدف الثاني في الدقيقة 47 بطريقة اكدت باللي اللاعب المغربي ولا قطعه اساسية في الفريق الاندلسي. الهدف اللي سجله هو التاسع ديالو هذا الموسم في الليغا، رقم كبير كيبين التطور الهجومي والثقة اللي ولات عنده داخل الفريق. الزلزولي دابا كيرسل رسالة قوية للمدرب وهبي قبل مونديال 2026 وكيقول ليه: انا حاضر وبفورمه كبيره. يوسف النصيري قريب يبدل الاجواء داخل السعوديه. تقارير سعودية كشفت باللي مهاجم المنتخب المغربي قريب يخرج من الاتحاد بعد تجربه ما عجباتش جماهير الاتحاد نهائيا. نصيري جا الاتحاد في الانتقالات الشتوية والجماهير كانت كتسناه يكون ماكينة ديال الاهداف ويعوضهم رحيل كريم بنزيما، ولكن الواقع كان مختلف بزاف. المهاجم المغربي ما قدرش يعطي الاضافة اللي كانوا كيتسناوها منه. الجماهير المغربية كتشوف باللي خروج اللاعب اعاره ضروري باش يرجع للفورمه ديالو بعيدا على الضغط الكبير ديال جماهير الاتحاد. اللاعب دخل تاريخ الكره المغربية كاول لاعب مغربي كيسجل في جوج نسخ متتاليات ديال كاس العالم، وما نساوش باللي عندنا نقص كبير في هذا المركز ويقدر يكون ورقة مهمة في خط هجوم اسود الاطلس. السؤال الكبير دابا: شكون هو النادي الجديد اللي غادي يعاود يحيي مسيره نصيري؟ واش اللاعب يقدر يرجع يتالق ويكون ورقة مهمة في كاس العالم الجاي؟ الايام الجاية غادي تكشف كل شيء. عز الدين أوناحي وسط عاصفة إسبانيا، بين اهتمام الأندية الأوروبية وانتقادات جماهير جيرونا. الدولي المغربي كيدوز فترة حساسة بزاف قبل مونديال 2026. جريدة آس الإسبانية قالت باللي بعض جماهير جيرونا بدات كتنتقد تراجع المستوى ديال أوناحي في المباريات الأخيرة، خصوصا من ناحية التركيز واللعب الفردي، وكيشوفوا باللي اللاعب أناني في لعبه وما كيخدمش في صالح المجموعة. تقارير رجحت باللي كأس العالم الجاي خلى أوناحي تحت ضغط نفسي كبير ولا كيلعب خايف على رجليه، خصوصا بعد الإصابة اللي حرمته يكمل كأس إفريقيا، ودابا باغي يرجع بأقوى نسخة ديالو قبل المونديال. ورغم الانتقادات، أوناحي دار موسم محترم مع جيرونا، سجل خمسة ديال الاهداف وعطى ثلاثة ديال الاسيستات، واللاعب ولا محط انظار بزاف ديال الاندية الاوروبية اللي دخلت على الخط قبل الميركاتو الصيفي. الشرط الجزائي ديال أوناحي ما كيتجاوزش 20 مليون يورو، رقم كيبان قليل مقارنة بقيمة اللاعب، وهذا الشيء غادي يخلي الصراع عليه كبير هذا الصيف. نائل العيناوي كيبهر الطليان ماتش ورا ماتش. الدولي المغربي كان واحد من اسرار فوز روما المثير على بارما ب3-2 في الدوري الايطالي، رغم باللي اللاعب دخل غير كبديل في الدقيقة 59. منين دخل العيناوي، وسط الميدان ديال روما تبدل كامل. اللاعب عطى هدوء كبير للفريق وتحكم في نسق اللعب بطريقة خلات جماهير روما تنوض تصفق عليه. الجماهير والصحافة في ايطاليا بدات تهضر بزاف على العيناوي، لاعب عنده شخصية كبيرة فوق التيران وكيجمع بين الذكاء التكتيكي والتقنيات العاليه. وبهذا المستوى بزاف كيشوفوا باللي نائل العيناوي غادي يكون واحد من اهم الاسماء في مستقبل المنتخب المغربي، خصوصا مع اقتراب كاس العالم.